وعليكم السلام ورحمة الله. دبي جلوبال نيوز بترحب بيك ويشرفها انها تجري اول لقاء معك. فنستأذنك تعرفنا عن نفسك، شغلك، شركتك، مجالك ايه؟ أول شيء خلينا نرحب فيكم وشكرا لكم، وإحنا سعيدين جدا استضافكم هنا اليوم في مكتبنا. أنا اسمي أمجد منير، سوري الأصل. شركتي اسمها MTX هنا في دبي. عشت سنوات طويلة في الصين، فكانت خبرة الصين موجودة عندنا، حبيناها ننقلها لبلادنا العربية، فأسسنا الشركة هذه. يوجد كثير من الشركات الصينية المهتمة في سوق الشرق الأوسط وخصوصا في الإمارات، فأسسنا الشركة هذه حتى تكون هي الوسيط بين الشركات الصينية والعربية بشكل عام في الشرق الأوسط، خصوصا في دبي. فشركتنا هي ليست فقط وسيطة بين الشركات الصينية والشركات العربية، بل أيضا نحن نساعد الشركات الصينية على التعرف على قوانين البلد اللي هي حابة تستثمر فيها، تتعرف على مستثمرين هنا، ندخلهم في مشاريع حكومية، أحيانا نبحث عن شركاء لهم. فأغلب هذه يعني أعمال هذه الشركة هي مساعدة المستثمرين والشركات الصينية كي تدخل السوق العربي بشكل عام. وأيضا من أعمالنا الشركات العربية التي مهتمة أن تستثمر في الصين، فنحن أيضا نقدم هذه الخدمة ونبحث عن شركاء أيضا صينيين في الصين يبحثون عن مستثمرين عرب. بشكل عام هذه هي شركتنا. تمام. مجال التجارة بين الإمارات تحديدا والصين، نعم. ازاي اتطور خلال الفترة الأخيرة، نقول ال5 سنوات اللي فاتت، ازاي اتطور وايه دوركم انتوا كان في هذا التطوير؟ تمام. يوجد فارق كبير بين الثقافة الصينية والعربية، ولكن بما أننا نحن عربيين عشنا في الصين، تفهمنا العقل الصيني والعقل الاستثماري الصيني، فحاولنا أن نقارب وجهات النظر بين العرب والصينيين. فكان لنا دور كبير أن يعني نقارب الأفكار ووجهات النظر حتى يصبح سهلا جدا للشركات الصينية تأتي إلى البلاد العربية وتستثمر هنا. وأيضا كثيرا من الشركات العربية كان عندها زي المخاوف في التعامل مع بلد زي الصين، ممكن أن يكون في كثير من النصب والاحتيال. فنحن دائما هنا لكي يعني نضمن للمستثمر العربي والمستثمر الصيني أننا في الوسط وأننا معهم. من حوالي أيام قليلة كان هناك معرض اسمه سيمليس. نعم. هذا المعرض كان برعايتكم وكان من إعدادكم أنتم. صحيح. ايه دوركم في هذا المعرض في تقريب وجهات النظر بين الشركات الصينية وجلبها للسوق الإماراتي؟ وإيه نتيجة هذا المعرض؟ وإزاي تم الترتيب ليه؟ لأنه كان أول معرض من هذا الشكل. صحيح. عايزين فكرة شاملة كاملة عن كل شيء فيما يتعلق بهذا المعرض، وإيه الأهداف اللي كانت مرجوة منه، وإيه اللي كان ممكن يتحقق، إيه اللي اتحقق بالفعل، وإيه الخطوات اللي بعد كده. تمام. أولا نحن بصراحة عندما أسسنا هذه الشركة لم يخطر ببالنا أن يعني نعمل إيفنتات زي هذه من قبل. كانت الفكرة هي فقط التواصل مع الشركات العربية والشركات الصينية وتقريب وجهات النظر، ولكن خطرت ببالنا فكرة واللي هي الإيفنتات زي حضرتك تفضلت عليه، واللي هو كان في سيملس في يوم 21. هذه كانت فكرة رائعة بصراحة،
نحن كنا مع سيمليس المنظمين، ونحن من أتى في جميع الشركات الصينية، وهي اللي هي أغلبها في التكنولوجيا وفي الاي اي وفي الروبوتكس. مثل ما تعرف حضرتك الإمارات بشكل عام مهتمة جدا في هذه المجالات. فهذا الإيفنت هي كان تقريب وجهات نظر صينية أن تأتي للشرق الأوسط وتعرض ما عندها، وتجعل المستثمرين العرب تشوف التكنولوجيا الصينية فين وصلت. بالعادة الناس تشوف هذه التكنولوجيا فقط على الإنترنت، ولكن نحن حبينا ننقل الصورة الواضحة إلى هنا وتكون على الواقع، ويأتي المستثمر ويشوف ويتكلم. وحتى لاحظت ممكن أخذت بعض الفيديوهات على الروبوتكس وكيف تتعامل معها وكيف تتكلم معها وكيف تتجاوب. فكان إيفنت ناجح جدا. النتائج كانت مثمرة. لقد وقعنا أكثر من 15 اتفاقية بين شركات صينية وعربية. لولا هذا الإيفنت بصراحة كان من الصعب جدا تحقيق أي عقود أو اتفاقيات. ايه هي الخطوات المرجوة بعد الايفنت ده؟ نعم. طبعا بعد هذا الإيفنت والنجاح العظيم اللي حققه، الخطوات هي أن نبحث بشكل مفصل مع الشركات الإماراتية هنا، ونشوف ما هي الخطوة التالية للاستثمار، إن كان لأن يوجد أكثر من حاجة، اللي هي الاستثمار في شركات مهتمة في أخذ وكالة لهذه المصانع الصينية. فالآن نحن actually يعني بدأنا في التواصل، وبعد توقيع الاتفاقيات الآن في مرحلة توقيع العقود وتوقيع مشاريع. المتوقع من هذا المعرض اتحقق بنسبة كم في المية؟ بصراحة وأكون معك صريح جدا، تحقق أكثر من 100%. يعني كنا متوقعين أن يكون تحقيق هذا المعرض فقط ممكن 60%، ولكن أذهلنا، وحتى الناس اللي دعيناها كانت مسرورة جدا. حتى كان بعض من الحكومة الإماراتية والحكومة الصينية كانوا يعني عبروا عن فرحتهم وعن تشجيعهم لإيفنتات زي هذه. طالما اتكلمنا عن الحكومة الإماراتية، نعم، ايه دور الحكومة الإماراتية في الإسناد المعنوي، مش عايز أقول المادي، الإسناد نعم. المعنوي فيما يتعلق بتوقعاتكم للسوق الإماراتية ودخولكم فيها؟ حقيقة الدعم الإماراتي هو ليس فقط معنوي، وأيضا هو مادي، لأن الإمارات ما شاء الله يعني أصبحت من أكبر الدول الداعمة للتكنولوجيا، وهي مهتمة جدا في هذه المشاريع. فجاءنا من كبار المسؤولين وحضروا هذا المؤتمر، وعبروا عن دعمهم الكامل إن كان مادي أو في مشاريع لبعض من البنية التحتية، مشاريع لبعض الوزارات مثل وزارة الثقافة ووزارة الاقتصاد، هي جدا مهتمة في هذا الموضوع. ايه هي الخطوات التالية للشركة بصفة خاصة نحو تنمية السوق الإماراتي من جهات تانية غير الصين؟ هل لكم توجه يعني توجه عكسي أو يعني توسع أفقي أو رأسي؟ تماما. حقيقة كما تعلم أن دول كثيرة تهتم في الاستثمار في الإمارات. نحن توجهنا أغلب من الصين، لأن خبراتنا هي أكثرها من الصين وتعاملنا مع الصينيين، ولكن يوجد دول مثل الهند، مثل أمريكا، بما أني أيضا أنا مواطن أمريكي، يوجد شركات كمان تعمل في التكنولوجيا مهتمة جدا. لكن هدفنا في هذه الشركة الأساسي أيضا أن الشركات الإماراتية تذهب وتستثمر في الصين أو في دول أخرى، لأن نحن كعرب يهمنا جدا أن نجعل العالم يرى أن يوجد لدينا خبرات، ويوجد لدينا أشياء ممكن أن نصدرها للعالم، ليس فقط استيرادها. تمام. في النهاية ايه اللي تحب تقوله عن التوجه الاقتصادي في التعاون بين الصين والإمارات؟
طبعا اولا العلاقه الصينيه الاماراتيه الاقتصاديه هي قديمه جدا. تقريبا من حوالي 6 اشهر احتفلنا في نسميها الاربعينيه او ال40 سنه اللي تجمع بين الصين والامارات اقتصاديا. والتوجه يعني نرى انه هو يزداد قوه كل يوم. الشركات الصينية مهتمة جدا في هذا السوق العظيم هنا، خصوصا يعني دبي حتى أكون واضح. فنرى أنه يعني في خلال السنوات ال5 القادمين راح نشوف شركات صينية جديدة جدا مهتمة في هذا السوق في التوسعة هنا، وسوف نرى أشياء تكنولوجية لا توجد في بلادنا إلى الآن سوف تنقلها الصين إلى هنا. كلمة أخيرة. بنتشكر حضرتكم أول حاجة، وكلمة أخيرة إن شاء الله نتمنى من أي من إخواننا العرب المستثمرين اللي مهتمين في يعني الاستثمار في الصين أو مهتمين حتى يحصلوا على أي وكالة من شركات صينية مختصة في التكنولوجيا أو غير التكنولوجيا أن يتواصلوا معنا، ونرحب أكيد في الجميع وفي جميع الأفكار. بيانات التواصل. نعم، فيمكن التواصل معنا عبر الإيميل أو عبر التليفون الخاص، سوف نضع الإيميل ورقم التليفون، وأيضا الويب سايت. الويب سايت عندنا يوجد فيه جميع تفاصيل الشركة، حتى يوجد لدينا AI مجيب آلي ممكن يجيب على جميع أسئلتكم. شكرا جزيلا، أهلا وسهلا فيكم.